خويا الحنينه وصيت من يا خويا بينا، خويا وصيت من يا خويا بينا، حرام انا حرام اللي الجفان وجفيته، انا جفيته جفيته، انا حنيت القعدة من امي البيت. لكن زينب موقف الزينب يلي ما قلت لك، انت اللي متعود على ضحكته وعلى سالفته، متعود تسلم عليه وتعايده، لكن اسوة بزينب من تموت من خيرته ابو فاضل وما تلقى. شو نقول بحق الاخو؟ والاخو ما يتعود حقيقة. اذا توفي الاخ او استشهد تصبح الدار مظلمة بحق الخوان. شوف زينب هنا ايش قالت؟ تقول انا جيتك يا اخويا وما لقيتك، اخويا ما لقيتك، انا ما لحقت بيك وودعت، اخويا لا لحقت بيك وودعت، والله يا نظام عجيب الاخو حضر القاع. لما جاءت إلى أخيها الإمام الحسين رأسه مخضب.